سلام الله عليكم أيها المتابعين. اليوم حادثة قنبلة مدوية في ريمة، قنبلة انفجرت، يعني كارثة ما أدري إيش أصفها لكم. آدمي، إنسان، حيوان، موظف يقوم يضوي من مقر عمله إلى عند زوجته، يقوم يذبحها، يقطعها ويسلخها ويسعد دجاج. عمل لا يرضي الله ولا رسوله. إيش من آدمي هذا؟ إيش من حيوان؟ القتل هو قتل له حدود. يا أخي إذا قد قتلك الإنسان وقدك بتجرم، لا عاد تشوه به وتبهدل به تتعمقوا في الإجرام وفي الظلم. الرجال هذا ما اكتشفته إلا الكلبة اليوم الثاني، عندما أجت الكلاب تنهش جثة هذا الحرمة أو المرأة، أخذت يدها وبعدين مقطع وتلوين بالقرية وفي الريف. الناس بيشوفوا إيش مع الكلبة هذه. الكلبة تقوم تجري إلى محل الجثة دلتهم عليها، يعني إجرام بكل ما تعنيها الكلمة، جريمة بشعة والله. ولا أي قانون يسمح بهذا الشيء، ولا أي قانون على الإطلاق. إيش بالله عليكم كيف تكون أسرة الضحية هذه؟ أما المجرم هو بياخذ عقابه وبيقطعوه، نفس العملية مهما كان في دولة وفي قانون يقط المسمع. والله ما عاد يدري واحد إيش يتحاكى، يعني يذهل العقول. ما عاد نقدر نقول إلا نعزي أسرة الضحية أو الشهيدة. هي طبعا شهيدة مظلومة، بيت الشامي كامل. ونقول لهم عظم الله أجركم وأحسن عزاكم وألهم قلوبكم الصبر والسلوان، وإنا لله وإنا إليه راجعون.